على جانب من بحيرة خالد في الشارقة تطل جزيرة النور التي تأخذ زوارها في تجربة استثنائية، فالدخول إليها يتم عبر جسر خشبي بتصميم رائع، ثم يجول الزائر بين ممرات الجزيرة المتعرجة وسط عالم من الطبيعة والإبداع. الجزيرة التابعة لهيئة الشارقة للاستثمار والتطوير شروق صممت فيها مجسمات فنية لفنانين عالميين ومرافق متنوعة شيدت بأسلوب عصري وأفكار متعددة. وفي المساء مشاهد أخرى لجمال الجزيرة الساحرة. تم افتتاحها في تاريخ 15/12/2015. يوجد لدينا العديد من المرافق السياحية الممتعة للزوار، أشجار غريبة الشكل، يوجد عندنا العديد من ألعاب الأطفال، ألعاب رياضية، هناك أيضا مقهى النور يقدم وجبات صحية وخفيفة للزوار، هناك أيضا عندنا المتاهة، أرجوحة مطلة على البحر، فكرة المصممة الإماراتية عزة القبيسي. أيضا هناك عندنا الأشجار الصبار، هذه الأشجار غريبة الشكل ملفتة للزوار. فيوجد لدينا العديد من المرافق أيضا بالإضافة إلى بيت الفراشات اللي هو عنصر الجذب الرئيسي. صمم بيت الفراشات بطريقة هندسية تجذب الأنظار بسطحه الخارجي الذهبي المزخرف وجدرانه الداخلية الخضراء، محتضنا 20 نوعا من الفراشات بأشكال وأحجام مختلفة تعيش في بيئة نباتية تحاكي حياتها الطبيعية. حصدت جزيرة النور على عدة جوائز عالمية تقديرا لهندستها المعمارية. من بين هذه الجوائز أو أهم هذه الجوائز جائزة التصميم الألماني لبيت الفراشات بسبب تصميمه الهندسي المتقن جدا وتوظيف المعادن بطريقة إبداعية متقنة. 70,000 نبتة وشجرة متنوعة من بلدان العالم تتوزع على الجزيرة التي تزيد مساحتها على 45,000 متر مربع، تشكل فيه ملاذا وسحرا للطبيعة في قلب البحيرة المحاطة بناطحات السحاب. جزيرة فريدة تجمع بين الثقافة والفنون والترفيه ضمن بيئة مثالية للعائلة تمزج فيها بين جمال الطبيعة والحداثة المعمارية. لمركز أخبار قنوات أبو ظبي، أحمد الطنيجي، الشارقة.